T'es invité au mariage du plus vrai et de la plus fraîche. En mode oriental, Palace, Dubaï, Marrakech. Bugatti, Bentley dans le cortège. Escorté par la pègre, bébé, que Dieu nous protège. Fuck mon ex et ses sortilèges et le cœur lège. Les anges nous enveloppent, savoure ce privilège. Prends ce billet 500 pour essuyer tes larmes. Ta robe tue, elle est aussi blanche que mon arme. Ton mari vient de la rue, le costard taillé par une lame. On l'appelait déjà monsieur, demoiselle devient une dame. C'est plus une gamine, ça fait clubeuse de copines. Orgueilleuse bousillée à la nicotine. Fais-moi confiance, tiens mon code PIN. Tu me réponds. السلام خاوتي، la plupart فيكم عارفين الماح ديال la vidéo اليوم الزواج. الثانية في وقت العرس شفنا فيها دراهم، قالك بلي تما قطع 30 مليون. راني نخمم après بالك 5 ولا 6 ans من 2020 2021 زعما شحال تولي؟ اه oui، يساعدوك نتايا، فاميليا نتايا يساعدوك. المشكلة بالزوج تبقى عندك دار وطوموبيل ودير على الشباب. وحبة في ميجا من عندي. هذا. صح ياسين. جيب لي حبة. جيب. هي مليحة، تعملو كاين لما يديروا لنا تاع société تعيط لهم وتخيل العروس نتايا هكا باش بالك تكون بالك ها لو تعمل ها مليحة. الو، السلام عليكم. انا رايكم بك على الزواج كما في الجنة الله ما عندك على الزواج موديل تصور تعرف ديال الحاكم وتشتري بيه. كيفاش؟ واش الموديل اللي بقاو معاك؟ بدي يخرج الفرماج والبيع. كاين ناس كيكون خطبوا في بلدو في بلاص ولا تشري طوموبيل ولا على باليش اللي يكون سلعه، فاهم؟ شحال تحكي فيها؟ كاين ناس عندهم شروط يمرضوها بزاف كيما حدود على الجمهور. هكا تما طلعت لي انا 150 مليون، 160، تما 160، تما 150 مليون يجيبوا لي فولو حاجه شابه، 160 يجيبوا لي follow toute option. يولي نقرا فيه يعني نولي زعما نحكي لك واش كاين ومن بعد يكون عندي follow، زعما نحكي لك حكايات. تجيب لنا follow؟ لا لا، ما حبيتش تفهم، ما نديش ما نديش. انا عندك كي دوبليتي خلاص عليك، كي دوبليتي la vidéo هذه كانت جات الضحك كثير. وربي يهدينا ان شاء الله. المشكلة بالزوجين تكون عندك 9 طوموبيل ودي على الشباب ديالك. حبيبي. خليتني المشكلة بالزوجين تكون 9 طوموبيل ودي على الشباب. شبيك؟ عاود عاود. يا خا.